النهارده هنتكلم عن صيغة المقارنة، ركز معايا. النهارده هنتكلم عن صيغة المقارنة. صيغة المقارنة يعني اتنين اشتركوا في نفس الصفة بس زاد احدهم عن الاخر، يعني واحد علي عن التاني بحتة بسيطة. تعال نشوف الصيغة بتاعتها ازاي. اول حاجة بحط المقارن الاول زائد الادجكتيف مضاف له ER، تمام، زائد كلمة زان اللي هي معناها من، زائد المقارن التاني. تعال نشوف المثال ده. لما اقول the elephant is bigger than the lion، الفيل أضخم من الأسد. نلاحظ كلمة bigger هنا ضعفنا حرف الجي. ليه؟ لأن أنا عندي الجي هنا حرف ساكن جاب لها حرف متحرك، فلما بتحصل معايا نفس الصيغة دي بضاعف حرف الجي وأحط ER، بضاعف الحرف الساكن بحط ER. طيب تعال نشوف الصيغة التانية. كلمة more أو less زائد الصفة دي معناها اللي هو أكثر من. لما أقول more interesting يعني شيق للغاية. كلمة less يعني أقل تشويق أو يعني أقل. أنا لما أقول لحاجة less interesting يعني أقل في التشويق، تمام، زائد الصفة أو الادجكتيف مضاف له ly زائد كلمة than. طيب تعال نشوف المثال ده. the second lesson الدرس الثاني was more interesting، كان أفضل أو أكثر تشويق than one، أحسن من الأول. طيب تعال نشوف لو هنسأل سؤال، فبقول which is يعني أي منهم، زائد الصفة مضاف لها ER. لما أقول مثلا which is bigger elephant or lion، أنهي الأضخم الفيل ولا الأسد؟ طيب لما أجاوب هقول بصيغة المقارنة الأولى، هرجع كده وأقول the elephant is bigger than the lion، ادي الإجابة وادي صيغة السؤال. طيب في بعد كده صيغة التفضيل العليا، ودي لما يكون مش واحد جبال واحد، لا دي لما يكون جبال واحد جبال مجموعة. بمعنى أنا مثلا عايز أقارن مين أطول واحد في الفصل، فبقول أحمد is the tallest student in the class، أحمد أطول واحد في الفصل. فالصيغة بتاعتها إن أنا بحط للأدجكتيف EST، تمام، زي المثال اللي احنا قلناه ده.